البنات، واش راكم؟ صحة عواشيركم، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وبصحة جيدة. حبيباتي، عندنا بزاف ما درناش les vidéos، اليوم ولينا معاكم بالفيديو تاعي. ان شاء الله حيعجبكم الفيديو تاعي هذا. والله غير حبيت نشارك معاكم شوية بعض المشتريات تاعي تاع عيد الاضحى، شوية كيفاش يقولوا ادوات تنظيف، شوية هكا ميعنات، شوية حاجة تاع عيد الاضحى. دوك نوري لكم حبيباتي، نشارك معاكم. نبداو الحاجة الاولى حبيباتي، شريت باينة تاع nettoyage، شريت Isis liquide هذا تاع كيفاش يقولوا له تاع الماعن. Isis Pril هذا يعجبني بزاف واقتصادي كبير هكا، يشد لي انايا سييت بصغيره وكبيره، هذه اللي خرجت عليا. وثاني حبيباتي شريت javel، bien sûr عيد الاضحى ولازم جافيل مع الذبان مع الحالة للتسياق للتنشاف. سكتي عندي هنا حبيباتي. ونزيد هنايا شريت هذا حاشاكم التواليت، شريته نشف به ثاني، شريت منه ثلاثة. هذا ريحته بزاف تعجبني هذا la marque. وال Flytox باينة حبيباتي، Flytox حاجة nécessaire Flytox. وثاني هذا بزاف efficace حبيباتي. هيدك على حبستيه؟ ديري تشوفي pause، على حبستيه؟ عاودي من ال zéro، ايه عاودي من ال zéro، عاودي من ال zéro. نعاودو كاع من ال zéro. لا لا، عاودي نكملوا منا، خلاص هذه الجهة خلاص مسجل. صوري وجهك. وهنايا حبيباتي قلت لكم هذا بخور طارد للذبان ناموس و efficace بزاف، كي تكملي شغل ولا ويطلق ريحه بزاف شابه. هنايا شريت انايا تاع ال citron، بزاف ريحه شباب، وزيدي راكم عارفين الذبان et tout. وثاني بلا ما ننساو هنايا Brillex هذا مزيل الدهون. وشريت حبيباتي تاع الغبار، مزيل الغبار، كيفاش يقولوا له؟ يا ربي راح لي اسمه. وهنايا Force Express حبيباتي، ايه polish، حقا هي راحت لي اسمه. هنايا شريت polish ثاني، هذا كان خاصني حبيباتي. وثاني نكملوا مع ادوات التنظيف، شريت هادو les lavettes وهادو الحبوله هكا، راكم عارفين مع الزليف et cetera نسحقوا بزاف، نسحقوا هادو. شريت هذا المنشار، صافي كنت شاريته عندي عامين حبيباتي، بزاف pratique، بزاف pratique. اللي ما تعرفش ولا باش واحد ما يعرفش ولا شريتو، بزاف ننصحكم به حبيباتي. يقطع لكم اللحم، ما تحتاجيش كامل تديه لل boucher ولا في حاجة، يقطع لكم بزاف هايل و garantie. انا كنت شريته من واحد الموقع، يا ربي شريته من هذاك ال site، شريته 700,000، 650 هكا، مانيش متفكره. غطا قلت لكم حبيباتي. وانا كما قلت لكم نستحفظ بزاف حبيباتي، كما راكم تشوفوا كلشي راه جديد، حتى la boîte نحب كل حاجة نخليها جديدة. شوفوا هذه يلصق عنده الحفايس هادو يلصقوا هنايا ويخدموا به. بالعربية انا ما نعرفش نخدم به، نعطي البابا هو يخدم به. استناي. وحاجه واحدة اخرى، اللي ما عندهمش هذا والله غير ماشي خسارة تاع دراهمو، ننصحكم بزاف هايل، تسحقيه ماشي غير العيد الاضحى، تسحقيه بزاف. voilà كما قلت لكم حبيباتي، والله غير ماشي ندامه اللي يشري حاجة هكا في الدار، يما ثقيل. اللي يشري حاجة خليها تخرج، اللي يشري حاجة هكا ثقيلة، حاجة زعما ماشي تاع ندامه حبيباتي، وباستحفيظ وهكذا نعاودو نرجعو لبلاصتو. استغفر الله. ايه الناس ونكملو حبيباتي هنايا هكذا. روح هيا روح. وهنايا شريت هذا الموس الكبير حبيباتي، وكانوا عندي مواس واحد اخرين كنت سنيتهم، يعني هذا هو اللي شريته جديد، كانوا عندنا يسمى كنا شرينا déjà العام اللي فات، عندنا كلش، عندنا شاقور ولا شفرة ولا. وثاني كحبيباتي. هذوما papier aluminium، papier film، papier aluminium و papier cuisson ثانيكا، ما جبتوش هنايا. وعندي هادو les sachets de congélation، les sachets de congélation. وعندي هذوما، شريت انايا من هذوما، ما حبيتش نشري تاع الحديد، شريت من هذو تاع الحطب، les brochettes هادو. و bien sûr حبيباتي شريت هذا، هذا بزاف، هذا نخدم به بزاف. déjà انايا نبدل غير القرع هذوما. شحال يدير؟ 50 mille ولا هكا 60 mille. بزاف هذا هايل، ما يتعبكش كامل الزلوف. وثاني كحبيباتي الحاجة بزاف اللي راهي حبيباتي، وثاني كالحاجه اللي شريتها وراني فرحانة بها بزاف، هذه كنت déjà طيبت بها المرة التاليه، سيتها المرة التاليه. كانت عندي وحده SEB mais خسرت لي، راحت لها واحد العفسة هنايا اسمها، ما ولاتش تنغلق لي. عجبتني بزاف، هايلة هذه حبيباتي، جربتها déjà قلت لكم. ومنها حبيباتي شوفوا يديها هذوما هكا ينغلقوا، باش راكم عارفين ما تديش l'espace. هنايا وين تغلق وهنايا وين تفتح. بزاف هايلة هذا. وهنا الساعه تاعها راني مخبيتها. donc شريت هذه، الفخي تاعها 1,400,000، 1,300,000 وشي هكا، 350. والحاجة ثانية كحبيباتي شريت هذه المبخره électrique، وشريت لها ثاني كالبخور تاعها. حبيباتي لازم انا عندي البخور حاجة sacrée، حاجة nécessaire بزاف بزاف بزاف، نحبو surtout كي نكمل الشغل et tout. حبيباتي صورتيها، ça y est. وهنايا حبيباتي شريت هذه serre-tête، اي معليش serre-tête هذه. دوك نكمل لكم الحوايج القش اللي شريتو حبيباتي. وهادو ما حبيباتي les cordons هادوما. و voilà هذا واش شريت حبيباتي. ونروحوا شوية شوية حطه تاع العيد. راكم عارفين déjà العيد الاضحى حبيباتي ماهوش تاع لبسه، اسمها شريت غير شوية جبه تاع عيد ولبسه تاع خرجه، هذا ما كان.